مرحبا حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب الكل بخير وصحة وسلامة وعافية يا رب. اليوم راح نجرب الأكلة اللي سويتها ماشا. المكونات عندنا شوفان وحليب ومربى. بصراحة هي خلت المربى فراولة، فما لقيت أنا مربى فراولة، ودورت مربى توت ما لقيت، فجبت مربى كرز. الكمية بكيفكم، اختيارية، شقد ما تسوون هواي شوية. أنا سويت كمية هيك شوية، فقلت خاف يطلع طعمه مو طيب، وخاصة إن أطفالي ما يحبون الشوفان، فخليت تقريبا كوب شوفان وكوب حليب، والمربى بكيفكم شقد ما تخلون. أما لونه على المربى فما صار وردي كلش مثل بالفيديو مالت ماشا، فخليت عليه شوي ملون طعام أحمر. إذا متوفر عندكم سائل أو بودر ما يخالف، شوي كلش قليل بس حتى ينطي اللون الوردي. وهذا شكله مثل ما شايفين قدامكم. وطبعا على النار أبد ما خليته هواي، ما يحتاج طبخ كلش، فشوية وشلته من النار. وهذا لونه شوف وردي، وهذا القوام مالتي. مكوناته كلش سهلة، بس بصراحة ما توقعت هيك راح يكون طعمه كلش طيب. بصراحة كلش حبيته، وحتى أطفالي من كلوه قالوا كلش حلو طيب. إنه لذيذ الطعام. شنو رأيكم؟ دباب ماشي. حلو؟